اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من ويل. في درسنا النهارده ان شاء الله بناء على طلباتكم هشرح معاكم فرع النجمه الخاص بزينه شجره الكريسماس. اتمنى النهارده يا رب انها تنول اعجابكم. الادوات اللي هستخدمها معاكم النهارده هنستخدم خيط سواء نول او صوف او قطن. الخيط طبعا متوفر عندكم هيكون خيط لونه ابيض، وهستخدم ابره رقم 2 مللي والمقص بتاعنا وبس كده. طبعا لو حابين ان انتوا تعملوا النجمه باكتر من لون مفيش مشكله، ده طبعا يرجع لكم، لكن هو اللون عامه اللي بيبقى بارز في اللون الشجره، طبعا لون الشجره بيكون اخضر، اللون البارز اكتر حاجه بيكون باين شبيه للتلج بيكون هو اللون الابيض. هنبدا بسم الله. هبدا اشتغل، هعمل عقده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل عقده وهشتغل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. فأول سلسلة اشتغلتها هقفل بغرزة منزلقة، برتفع 3 سلسلة، 1 2 3. نفس السلسلة اللي انا واقفة عندها هي هشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. وهنعتبر طبعا 3 سلاسل الارتفاع هنعتبرهم عمود بلفة، يبقى كده بقى معايا في السلسلة الاولى 3 عمود بلفة، وفي ال5 سلاسل الباقيين هدخل وهعمل في كل سلسلة فيهم 3 عمود بلفة. دلوقتي بس قبل ما اروح الثلاث اعمدة التانيين هعمل سلسلة فرق او مسافة، وهروح للسلسلة التانية من تحت وهدخل اعمل كمان 3 عمود بلفة زي ما اتفقنا. في كل سلسلة هنعمل 3 عمود بلفة وبعديهم سلسلة، 1 في نفس الفراغ هي سلسلة، هنعمل 2 عمود بلفة، تاني هدخل في نفس السلسلة 3 عمود بلفة، وبعد كده سلسلة مسافة، هروح للسلسلة التالتة من تحت وهشتغل فيها 3 عمود بلفة، 1 2 3 وسلسلة مسافة. هنروح لسلسلة رقم 4، 1 عمود بلفة في نفس الفراغ، 2 عمود بلفة، تاني في نفس الفراغ او السلسلة 3 عمود بلفة وسلسلة فراغ او مسافة. هنروح لرقم 4، احنا معانا لا رقم 5 دي، هنعمل 3 عمود بلفة في داخل السلسلة، 2 3 وسلسلة، ونروح لاخر سلسلة موجودة عندنا من تحت هعمل فوقيها 3 عمود بلفة، 1 2 وتالت عمود اللي جاي. طبعا زي ما احنا شايفين العمود بلفة احنا بنشتغله ازاي. طبعا بيكون معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط على الابرة وبدخل في الفراغ بتاعي في حرف الفي، هلف الخيط وبخرج، بقى معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين وبعد كده الف الخيط وبخرج من حلقتين. كده خلصنا تالت عمود. هعمل سلسلة اللي هي المسافة 1 2 3 4 5 6، وفي تالت سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها هقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت الراوند الاولاني بتاعي. في الراوند التاني هنبدأ نشتغل على ال3 اعمدة في كل مجموعة في ال6 مجموعات الموجودين عندنا. هنشتغلهم ازاي؟ هشتغل نص العمود، مش هشتغل العمود كامل، بس مش غرزة نص عمود، لا انا هشتغل العمود فعلا بس هشتغله لغاية نصه. يعني احنا كنا بنخرج حلقتين ونرجع نخرج حلقتين، فانا هستكفى ان انا اخرج اول حلقتين وهوريكم هنعمل ايه دلوقتي. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، وهعتبر ده اول عمود فوق العمود الاولاني اللي تحت. هلف الخيط على الابره واروح لتاني عمود في حرف الفي، هلف الخيط وبخرج. مفروض طبعا انا بلف الخيط وبخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من الحلقتين دول الموجودين التانيين، لكن انا هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول وهخلي الحلقه الثالثه موجوده معايا على الابره، بالاضافه طبعا للحلقه الاساسيه اللي معايا على الابره. هلف الخيط تاني وهروح لتالت عمود بلفه في حرف الفي، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقة الثالثة معايا على الابرة. في الحلقة دي انا معايا دلوقتي 3 حلقات، ده عشان بس احنا طالعين، ده اول مجموعة في المجموعة 6. هلف الخيط
واخرج من ال3 حلقات. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هعمل غرزة بيكو ثلاثية اللي هي بتديني الشكل دوت، الشكل الثلاثي ده زي ما احنا شايفين. هنشوف ازاي هنعمل غرزة البيكو. عامة الثلاثية ان احنا بنعمل 3 غرزة بيكو، لكن غرزة البيكو بشكل عام بتتعمل ازاي؟ برتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلسلة، 1 2 3، وبعد كده بروح للحلقة اللي تحت اول سلسلة انا اشتغلتها، وكمان الحلقة او ال3 حلقات بقى اللي هم بتوع 3 عمود بلفة. بس احنا دلوقتي معانا حلقتين بس هدخل فيهم بالشكل ده وهخرج، بقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده. انا كده عملت غرزة حشو وعملت كمان غرزة البيكو، يعني انا بختم غرزة البيكو بغرزة حشو. هعمل كمان غرزة بيكو من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هروح للحلقة اللي تحت، يعني دي بصوا سلسلة 2 3، الحلقة اللي تحتيها على طول بدخل فيها بالإبرة بتاعتي، والحلقة كمان اللي هي بتاعت غرزة الحشو اللي اشتغلناها بقى معايا حلقتين، هخرج واعمل غرزة حشو تانية بالشكل ده. خرجت من حلقتين وهعمل غرزة حشو واخرج من حلقتين، بقى معايا 2 غرزة بيكو زي ما احنا شايفين اهو، دي ودي. هعمل التالتة 1 2 3 سلسلة، وانزل الحلقة اللي تحت اول سلسلة والحلقة كمان بتاع غرزة الحشو واعمل غرزة حشو. ولو مش حابين تعملوا غرزة حشو احنا ممكن نخرج بغرزة منزلقة بالطريقة دي زي ما احنا عايزين. عايزة اروح للمكان ده دلوقتي اقفل، هروح لل3 حلقات بتوعي واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. وممكن لو مش حابين تقفلوا غرزة البيكو، يعني احنا مثلا عملنا غرزة البيكو التالتة، هرجع تاني 3 سلاسل اهم، بدل ما اقفل غرزة البيكو في السلسلة اللي تحت 3 سلاسل والسلسلة بتاعت غرزة الحشو، لا مش هقفلها هنا دي، وهروح لل3 حلقات مباشرة واقفلهم بغرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. وببقى قفلت غرزة البيكو من غير ما اعمل غرزة منزلقة، بس طبعا بيكون الشكل احسن لما نقفل في الحلقات بتوعنا دول اهم بغرزة الحشو، وانزل اعمل غرزة المنزلقة في الحلقات بتاعة الاعمدة بتوعي، بتكون الشكل احلى واوضح زي ما احنا شايفين اهو. بكمل بعد كده بعد ما بقفل بغرزة منزلقة هعمل 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. دلوقتي معايا عفوا الحلقة الأساسية على الإبرة، هلف الخيط واروح للمجموعة التانية من الأعمدة، هدخل في حرف الفي من أول عمود واعمل أشتغل لغاية نص العمود، ألف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة التالتة معايا على الإبرة، واروح للعمود اللي بعده ألف الخيط واخرج، ألف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة التالتة على الإبرة. تالت عمود في المجموعة دي ألف الخيط وأدخل وأخرج من حلقتين بالشكل ده. بقى معايا ال3 حلقات اللي هم بتوع 3 عمود بلفة اللي اشتغلنا نصهم، ومعايا كمان الحلقة الأساسية على الإبرة بقى معايا 4، وفي كل اللي هي المجموعات اللي باقية معايا هيكون معايا 4 حلقات. ألف الخيط وأخرج من ال4 حلقات وبعمل غرزة بيكو ثلاثية بالظبط زي اللي أنا عملتها دي، 3 سلسلة من نفس المكان اللي أنا واقفة فيه، هنزل للحلقة اللي تحت ال3 سلاسل وال3 حلقات بتوع العمود بلفة بتوعي، ألف الخيط وأخرج وألف الخيط وأخرج بغرزة حشو تاني 3 سلسلة، 1 2 3، هندخل في الحلقة اللي قبل ال3 سلاسل والحلقة كمان اللي بعدها ونعمل غرزة حشو تاني 1 2 3 سلسلة، وندخل في الحلقة اللي تحت ال3 سلاسل والحلقة اللي بعدها وبعمل غرزة حشو، وبروح مباشرة بال3 غرزة بيكو زي ما احنا شايفينهم وهم باينين معايا بارزين معايا، بيكونوا شكل المثلثات الصغيرة. بروح لل3 حلقات بتوع العمود واخرج بغرزة منزلقة، وبكمل بنفس الطريقة دي 7 سلسلة، وبعمل بشتغل ال3 أعمدة لغاية نصهم وبخرج من ال4 حلقات عفوا، وبعمل 3 غرزة بيكو زي ما شفنا،
وبكمل الست مجموعات بتوعي بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اكون خلصت الست مجموعات بتوعي، وعملت كمان 7 سلسلة زي ما بنعمل بعد كل مجموعة او بعد كل 3 غرزة بيكو. اروح للحلقة اللي فوق ال3 اعمدة الاولانيين اللي انا شغلتهم، وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. وفي الحالة دي طبعا انا بعمل مجموعة من النجوم، بقص الخيط بتاعي، ومن الحلقة اللي موجودة على الابرة هخرج بالخيط بتاعي. وطبعا المفروض ان انا بخفي الخيط بتاعي او الخيوط بتاعتي في ظهر الشغل، بحيث ان احنا يكون شغلنا نظيف ومش باين فيه اي خيوط زيادة. انا طبعا هخفيها بعد كده، بس مش عايزة اطول عليكم في الفيديو. بعد كده بالولاعة بتاعتي بالحرف بتاع الخيط بولعه علشان خاطر يكون متثبت اكتر. بالشكل ده بتكون ده شكل النجوم بتاعتي. عشان اعمل الفرع بجيب الخيط وبعمل مجموعة من السلاسل. بعد كل 10 او 15 سلسلة، طبعا المسافة اللي حابين تسيبوها ما بين كل نجمة والتانية. بالشكل ده بعمل مجموعة من السلاسل وباجي للنجمة بتاعتي، بجيب الخيط في ظهرها بالشكل دوت. في غرزة البيكو اللي في النص بدخل وبسحب الخيط بتاعي من غرزة البيكو، كمان بسحبه من الحلقة الموجودة بتاعة السلاسل بالشكل ده. وبرجع تاني اعمل مجموعة من السلاسل زي ما اتفقنا، العدد اللي حابينه، المسافة ما بين كل نجمة والتانية، علشان تكون شكلها بالنسبة لكم لطيف وباينة على الشجرة بتاعتنا. باجي هنا واجيب طبعا الخيط بتاعي في ظهر النجمة، بدخل في غرزة البيكو اللي في المنتصف واخرج بالخيط اللي في الخيط، واخرج كمان من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. وبرجع تاني زي ما اتفقنا نشتغل مجموعة من السلاسل بالشكل دوت، على طبعا على قد العدد الموجود عندنا من النجوم، وبنعمل مجموعة من النجوم حسب العدد اللي انتوا حابينه او طول الفرع اللي انتوا حابينه. دي كانت فكرتنا النهاردة، الفرع الخاص بالنجمة اللي هي المتعلقة بشجرة الكريسماس. اتمنى يا رب النهاردة الحلقة تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.